السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا الكتاب تاع الامتحان، test numéro 10. حبسنا في ال test numéro 10، صح. درتها هكا باش تبان شوية كبيرة، les vidéos الأولى كانوا يبانو شوية صغار. Bon، نبداو. عندنا هنايا السرعة المنصوحة 70، السرعة المنصوحة 70. لو كان جات مدورة نقولو لازمة، ما جام جات carrée معناتها تابعة للإرشادات. حذاري، ازدحام مؤقت، طريق غابي. كي نشوف هكا طريق غابي، F forestier. حاجز أشغال، حذاري تقاطع طريقين، موقف ترامواي، مسلك النجدة كنا شرحناه، ممنوع نفوت سرعة 70، ممنوع دوران في وسط الطريق، عدة مسالك في الطريق السريع، ولا نقولو المفترق، مفترق طرق في الطريق السريع، كنا شرحناه من قبل. لازم نلتزم أقصى اليمين، نهاية منع الكلاكسون، sens interdit ولا اتجاه ممنوع، البلاكة الوحيدة اللي ما نقولوش عليها ممنوع، طريق تدي وتجيب والحق اللي جاي، هكذا نقولها له، طريق تدي وتجيب والحق اللي جاي. نهاية الطريق المضمون، طريق خاصة للشاحنات اللي الطول تاعها أكثر من 10 متر، 4 سهلين هذا. درك نبدا نطلع لكم هكا الورقة بالعقل باش يبانو لكم شوية كبار. Bon، السؤال تاع هذه يقول لك في علامة الاستفهام واش من البلاكة تخص، واش من البلاكة تخص. اقرا هذه تجاوب على روحك. حذاري تقاطع طريقين، معناتها كي يكون جاي واحد مسمو يعرف بلي هادو تقاطع طريقين، معناتها اللي يجي منا لازم عليه يعرف بلي هادو تقاطع طريقين والحق المولي منو، معناتها هذه تتعاود هنا. البلاكة الوحيدة اللي تتعاود هي هذه، هذه حطوها هنا ويحطوها هنا، ولو كان طريق منا يزيدو يحطوها هنا. تقاطع طريقين، حذاري تقاطع طريقين. rond-point والحق اللي فيها يفوت له داخل ال rond-point، وهذا يتحقق له. شغل اللي نهضر لكم باختصار باش ما نكثروش الهضره في الامتحان برك، ما راحش نقولوا حذاري rond-point priorité à gauche، بلا ما نكثر الهضره بزاف. Directement rond-point والحق اللي فيها يفوت هذا لو داخل هذا يتحقق ويفوت. زوج طرق متقاطعين بالضوء les feux، هذا عنده feu jaune، واش نقول عليه؟ اذا كان بعيد، كنت شرحتها في سلسله دروس قانون المرور، هذا juste موراه راح يشعل الاحمر. الا راكم شايفينهم يديروا دوكا بالثواني، ال bleu ال vert تلقى فيه زعما 30 secondes ولا 60، ولا الروج كيف كيف، الاصفر تلقى فيه 3 4 secondes، معناتها juste موراه يشعل. ما تنجمش انت راك جاي تمشي تشوفها خضراء راك تمشي à l'aise، وفجأة تولي لك حمراء، تفريني sec، يعطي لك هذيك التنبيه اللي هي شعل لك الضوء الاصفر باش انت تعرف روحك. اذا كنت بعيد دير حسابك بلي تحبس، واذا كنت قريب انت وصلت هو شعل الاصفر دير حسابك بلي 4 secondes يكفوك باش تقطع الطريق. L'ingénieur نقراها له هكا، زوج طرق متقاطعين بالضوء، هذا اذا كان بعيد يحبس ولا كان قريب يفوت، وهادو زوج يسناو في الباب. هذا ما كان زوج طرق متقاطعين danger، زيد له كلمة danger، والحق المولي من الفارغة كما قلنا. هذا من بعد هذا من بعد هذا. طريق مضمونة والحق اللي فيها دايما نقراو الخوتي ساهل. جيش منا stop على 150 متر، نلقى طريق صغيرة والحق من طريق كبيرة جاية طويلة. طريق مضمونة الحق اللي فيها، هذا يفوت هذا يتحقق الفوت. هنا من يتوقف الأول qui doit s'arrêter le premier. قاعدة خارج المدينة، كنا قلناها من قبل، خارج المدينة الثقيل يحبس. إلا كان تلاقاو في طريق ضيقة معناتها لازم تجوز عربة وحدة، خارج المدينة الثقيل هو اللي يحبس، الخفيف يفوت. داخل المدينة العكس، الخفيف يحبس والثقيل يفوت. والكتاب تاع l'ingénieur complet ما فيهش كاع داخل المدينة، فيه غير خارج المدينة، معناتها directement يقول لك أنا شكون اللي يحبس هذا directement، ما تشرح له ما تقول له على خاطرش خارج المدينة ودير شكون يحبس هذا صح. Doublage، doublage عندنا خط مستمر ومن بعد بدا يتقطع ومن بعد بدا يتوسع، مسموح ال doublage، بصح من الافضل تزيد له واحد الكلمة. وقريب نديرو فيديوهات تاع الاسئلة هادو اللي راكم تشوفو فيهم، كاين 5 ورقات تاع اسئلة خدمتهم نديروهم فيها الشرح تاع واحد العفسة في هذه. هنا نقولو ننجم ندوبلي، مسموح ال doublage بصح بالوحدة، على خاطر في الورقة هذه، في الورقة اللي راح نديرها لكم تاع الاسئلة كاينه تاع وين ممنوع ال doublage. يسقسيك l'ingénieur يقول لك وين ممنوع ال doublage، تقول له عند البلاكه، عند الخط المستمر، عندك ذا عندك ذا عندك ذا. وفي la liste هذيك كاينه، وفي cortège كاتبها بالدارجة انايا، cortège معناتها عده سيارات، ما نجمش ندوبلي عده سيارات ضربه واحدة قانونيا. نقولوا مسموح ال doublage بصح ندوبلي بالوحدة باش ما عنده حتى مجال باش يشويك. هكذا نجو لهنا، تقاطع طريقين بالبوليس. شوف ما نقرا له لا بلاكا لا ضو، ما نحكي له حياتي ما والو، directement راني نشوف البوليسي. تقاطع طريقين بالبوليسي، هادو الزوج راهو يفوت فيهم وهادو الزوج راهم يستناو اشارة البوليسي وبس. مفهومه؟ صح. نبارطاجيو هذا الفيديو باش نروحو للفيديو numéro 11 ان شاء الله. هيا ربي يعاونكم.